عذرا عذرا أيا قدس فلسطين الأبية، فإن أمتي الأمة العربية لا تهتم بتعاليمنا الدينية، وكأننا لا زلنا في العصور الجاهلية. أحقا أنتم أمة عربية؟ عذرا أيا قدس فلسطين الأبية. سوف أقولها، لا تعتمدي على الأمة العربية، سأقولها وأعيدها: أمتي أمة غبية، أمتي أمة غبية تبحث عن الشعبية متناسية أساس القضية. كل الدول العربية الإسلامية، أعي ما أقوله أيا قادة الشعب، أعي ما أقوله، ليس لكلامي داعي ولا من يسمعني بالشعب المسؤول الواعي. أما أنت أيها الراعي لا تفرح، الآن النعاش الحمقى تسرح وتمرح. لا تفرح، فوراء الجريمة هناك قاضي، القاضي حكيم عادل يأخذ بعين الاعتبار كل الماضي. القدس حزينة يا سادة، فلسطين محتلة يا سادة، أمتي لا دين ولا عبادة، أمتي همها الوحيد القيادة والسيادة. ألمي وحزني دموعي على الوسادة، أشتاق إلى القهوة والجلوس في الساحة وسماع وردة وفيروز وميادة. حسبي الله ونعم الوكيل في كل ظالم جبار دليل. أسألك، ظلموك يا فلسطين، يحملني إليك الشوق والحنين، أقضي الليالي بكاء وأنين عليك يا زهرة المدايين. أسألك يا رب العالمين أن تنصر عبادة المظلومين، أسألك يا رب السماوات يا خالق الكائنات، لك حياتي ومماتي يا مجيب الدعوات، أن تنصرها وأن تفك كل الكربات. إلى المصرين على البقاء، إلى المعروفين بالعطاء، سلاما حتى يفني السلام، سلاما على من كسروا القيود وصاروا بنا إلى أبعد الحدود، غايتهم التحرر شعارهم الصمود، فيصعدون إلى أعلى الدرجات صعود. لا للآلام ودائما إلى الأمام، تستحقق مثل الحلم الأحلام وسحررك يا زينة البلدان، سيشع النور بعد الظلام وستشرق شمس السلام عليك يا من يعجز عن وصفك الكلام. سنحررك يا زينة البلدان، يا ساكنة القلوب في كل مكان وزمان. حبر من قلمي، دمعة من عيني، ألم يدون ذاته على دفتري، وصرخة أمل تدوي من صدري. سأتجاوز كل الآفاق حتى أرى كل مشتاق في قدسنا باق.